مستشار. باشا، كابتن باشا. اتفضل بيك منصور النقيب العام يا باشا. اتفضل يا باشا. وكالات الانباء والصحافة. CNN و NNA. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ محمد عبد الغفار. أستاذ محمد عبد الغفار. يا عم تطيح. ازيك حبيبي؟ عامل ايه؟ بس النقيب وصل بقى. ايوه. الله يبارك فيك. أستاذ وحيد. يا ريس. جبت ال طيب. اتفضل يا ريس. رقم كده وانا رقم اهو. هذا 42 9 57 9 7 5 رسوم الصدارة. صوت البطاقة، صوت الكلام، صوت البطاقة، صوت البطاقة. كان فين بقى؟ مفتاح ريس. الاستمارة كلمة بإذن الله دي صورها. ريس مفتاح، مفتاح معاه. ورقة. لا لا لا، نقيب بإذن الله. طيب. رقم التليفون. ربيع ازيك؟ باشا، ازيك سعادة الباشا؟ عامل ايه؟ موفق ان شاء الله. استاذ محسن ربنا يقويك يا ريس، عامل ايه؟ حبيبي. حبيبي. عايز صور معاك زملكاوي، عايز صور معاك زملكاوي. ولعت ولعت. ازيك يا حبيبي؟ اول ما قالوا لي ان انت جيت قلت لهم انا مش شفت محمود خد طوق ومرتضى كده، انا رايحة اسلم عليه كده هتقوم بقى. ازيك يا حبيبي؟ الو. ازيك عامل ايه؟ ازيك يا بطل؟ ازيك عامل ايه؟ اختم دي للاستاذ مرتضى بقى. معلش يا سعادة، انا محامي من اسوان. انا بجيب. جيناش اسوان ليه؟ هاجي ان شاء الله. ضروري ضروري. هاجي ان شاء الله. يعني ضروري يعني انا حضرتك عندنا مؤتمر عايز ان شاء الله رب العالمين. يا معلم ايه؟ وشك فوق يا معلم ايه؟ هو ده ازاي؟ شباب يا بس كده يا معلم كده عشان تنزل انت فوق. لا كان شباب يا نقيب. صور مالكش دعوه بالفيلم. التوفيق يا معلم. انا على الباشا على الباشا محمد ابو كورونا كده اصلا. لا لا بالتوزيع.